وفي نهاية العلية وضعت هنالك مرآة كبيرة مغطاة بملاءة بيضاء. ثم سمع سمحون وهو يقول للقاضي: لولاك يا سيادة القاضي لما استطعت الحصول على دكان زيدون الغبي. كان يا مكان في قديم الزمان وفي سالف العصر والأوان، ولا يحلو الكلام إلا بذكر الرحمن، والصلاة والسلام على نبينا العدنان. زيدون شاب متزوج وله طفلة صغيرة، يعيش حياة تكاد تكون هادئة، وذلك لتنغيص أم زوجته عليه. فبعد وفاة زوجها انتقلت للعيش معهم في بيتهم، حيث أصبحت حماته تتدخل في حياتهم وفي كل صغيرة وكبيرة. وكان زيدون يلتزم في تعامله الصبر وكظم الغيظ احتراما لها ومن أجل خاطر زوجته. كان يخشى أن يأتي اليوم الذي تتحطم حدود صبره وينفجر في وجهها، خصوصا أنها فيما يبدو أنها تدفعه بأعمالها الخبيثة إلى ذلك، أي أنها تتعمد ابتعال الشجارات معه حتى يبادلها بالمثل، لكي تلجأ بعد ذلك إلى الخطة البديلة، وهي أن تمثل دور الضحية المستضعفة كي يظلمها زوج ابنتها من أجل أن تشوه سمعته، تلك السمعة الطيبة التي اشتهر بها بين الناس حسدا من عندها. احتار زيدون في أمر حماته ودعا الله أن ينجيه من شرها ويخلصه من ورطته. لكن مصدر قلق زيدون الأكبر لم يكن حماته، بل شقيقيه من جهة أبيه، وهما سمحون ورحمون. فبالرغم من عطف وحنين زيدون الأخ الأصغر، إلا أن شقيقيه كان على عكس ذلك تماما، فلقد أظهرا دون سبب قسوتهما والشدة تجاهه منذ الصغر، ويتأمرا عليه وكأنهما عدوهما وليس أخيهما من دم أبيهم، وكانا دائما يتحينان الفرصة لإيذائه والنيل منه. بالمقابل كان زيدون يدعو لهما دائما بالهداية ورقة القلب. وكان للإخوة الثلاث عم واحد فاحش الثراء، كان الشقيقان يصلانه باستمرار طمعا في ثروته. أما زيدون فقد كانت زيارته لتوكيد صلة الرحم، وقد استمرت تلك الزيارات حتى بعد مرض العم واشتداده عليه، في الوقت الذي انقطعت عيادة الشقيقين له، لأنه في أيامه أصبح لا يميز أحدا من أحد، فلم يجد الشقيقان جدوى من زيارته ما دام لا يميزهما عن الآخرين، تاركين أمر العناية به لزيدون وحده. فبعد موت العم قرأوا وصيته، فاكتشف زيدون أنه قد ترك كل أمواله وأملاكه إلى شقيقيه مناصفة. بينما ذكر زيدون في نهاية الوصية قائلا: لابن أخي العزيز على قلبي زيدون، المتعلقات التي تركتها في غرفة العلية هي من حقه، وأرجو أن يستعملها بحكمة كما فعلت أنا، والسلام. وانفجر الشقيقين بالسخرية والاستهزاء من زيدون في الوقت الذي حلقا فيه من الفرحة بحصولهما على كل شيء، حتى أن زوجته بكت لخروجه خاوي اليدين، وانتقدت العم لأجل ذلك، فلم يرضى زيدون عن قولها، فقالت: أنت من أحببته حقا واعتنيت به لوحدك حتى آخر لحظة من حياته، وهكذا يجازيك. تبسم زيدون في وجهها وقال: لم أفعل ذلك من أجل المال، بل من أجل صلة الرحم وقربة إلى الله تعالى. ثم أضاف: فمن يعلم، قد يكون ماله سببا في تعاسة لنا، والله بحكمته قد يزيله عن طريقنا بسبب لا يعلمه سوى هو سبحانه، فينبغي علينا أن نحمد الله في كل حال وألا نعترض على مشيئته. وقبل تسليم محتويات العلية قام الشقيقين بتفتيشها بدقة
عسى أن يكون العم قد خبأ فيه كنزا لزيدون، فإذا وجداه قررا أن يستوليا عليه، ومع ذلك لم يعثرا على شيء باستثناء بضع قطع من الأثاث القديم المتهالك والمغطاة بالغبار والنسيج العناكب. بعدها نزلا من العلية وهما يسعلان من الغبار وتحسرا على ضياع وقتيهما من أجل لا شيء، ثم طلب من زيدون الذي كان ينتظرهما في الأسفل أن يصعد ويأخذ نفايته من العلية ويتخلص منها حسب ما قالا. فصعد زيدون وأفرغ محتويات العلية التي كانت تتضمن قطع أثاث تتحطم بين يديه كلما حاول رفعها. وفي نهاية العلية وضعت هنالك مرآة كبيرة مغطاة بملاءة بيضاء، فأزاح زيدون الملاءة ليكتشف المرآة العتيقة ذات الإطار المصنوع من خشب الأبنوس. كانت المرآة الوحيدة التي لم تتضرر من الأشياء التي تركها له عمه، فحملها زيدون ونزل ليواجه سخرية أخويه الذين قال له: نعم، هذا هو الشيء الوحيد الذي تركه لك عمك لتنظر فيه طوال الوقت من فاشل إلى أفشل، وهو أنت. نعم أنت. وصل زيدون بالمرآة إلى منزله، حيث استقبلته حماته بالتقريع والكلام المسموم، ووصفته بأنه رجل لا خير فيه ولا نفع ولا جدوى، حتى وصلت الأمور إلى حد أن عمه استسخر فيه حتى العظام التي يرميها لكلابه، وترك له فقط نفايات منزله. ومع هذا تجاوز زيدون كلامها دون أن يرد عليها، ووضع المرآة في غرفة معزولة في منزله. نظر زيدون إلى المرآة بحزن عميق في نظرة طويلة، ثم تركها وخرج. وفي هذه اللحظة لمع في وسط المرآة وهج براق لم ينتبه له زيدون، وسرعان ما اختفت. وبعد أيام زار سمحون زيدون في محل عمله، وكان لزيدون دكانا لطيفا لبيع الخضار يسترزق منه. فجلس سمحون داخل المحل، فقال له زيدون: ما الذي جاء بك إلى هنا؟ فرد سمحون: ما هذا يا أخي، هكذا تستقبل أخاك؟ عموما لقد جئت لأشتري منك، وهذه نقودي جاهزة. فأخرج سمحون من سرة نقوده عدة دنانير ودفعها إلى أخيه، ثم اختار من الفواكه والخضار المعروضة أمامه. استمر سمحون بزيارته تلك إلى دكان زيدون لعدة أيام، يشتري ويدفع ثم يرحل، لكن زيدون لم يكن ليثق بسمحون شيء، فكان كلما جاء وجلس في دكانه يشرع زيدون بمراقبته، لعله خبيث السريرة يلدغ وينسل كالأفعى الرقطاء. وفي أحد الأيام جاء الحرس إلى دكان زيدون وأبلغوه بأن يخلي دكانه خلال 24 ساعة، وذلك تمهيدا لبيعه إلى تاجر آخر. ذهل زيدون لما سمع وسألهم عن السبب، فأجابوه أن عقد ملكية الدكان بحوزة القاضي الآن، ومرهون فيه تنازل زيدون عن الدكان لمصلحة سمحون. فأسرع زيدون يريد استخراج عقد الملكية من خزانة الدكان، لكنه لم يعثر عليه، فصدق حدسه حول سمحون ونجاحه في سرقة العقد خلال زيارته المتكررة للدكان، مستغلا لحظة غفلة أخيه زيدون. فأخذ الأخير يلوم نفسه بسبب طيبته الزائدة وعدم قدرته على طرد سمحون منذ أول يوم له في الدكان. فعاد زيدون إلى منزله واتجه مباشرة إلى غرفة المرآة دون أن يكلم أحدا من عائلته. جلس هنالك والألم يعتصر قلبه، فكيف سيخبرهم غدا أنه سيخسر مصدر رزقه الوحيد؟ نظر إلى المرآة ثم مسحها بكف يده ليحصل على رؤية أفضل، وقال: هل أنا فاشل حقا يا عماه؟ هذا ما تريد قوله لي؟ هنا وأمام ذهول زيدون
سطع ذلك الوجه الغامض مجددا في المرآة، ثم ظهرت صورة لوجه فتاة. فزع زيدون وتراجع خطوتين إلى الوراء، فناداه الوجه قائلا: لا تجزع مني أيها الإنسي الطيب. قال زيدون والخوف يكاد يعقد لسانها: من أنت؟ قالت بتودد: أنا جنية طيبة، وألقب بسيدة المرايا، وأنت من المحظوظين القلائل الذين أظهر لهم كي أحقق لهم رغبتهم. فارتاح زيدون لكلامها وانبسط وقال: هل فعلا تحققين الرغبات؟ قالت: لكني لا أحقق سوى 3 رغبات، من أشد رغباتك إلحاحا على نفسك، أي يجب أن تكون مستحقا فعلا لها كي أحققها لك. فكر زيدون قليلا ثم قال: أريد أن أستعيد دكاني، فأنا على وشك أن أخسره غدا. وهنا اختفت الصورة عن المرآة، وظهرت مكانها صورة زيدون وهو يمسك بطاقية. نظر زيدون إلى يديه فوجد نفسه يمسك فعلا بطاقية، فذهل وتعجب من أين أتت هذه الطاقية. وضع زيدون الطاقية على رأسه فلم يعد يرى نفسه، لا في المرآة ولا في الحقيقة، فخلعها فظهر من جديد، ثم وضعها فاختفى. فعلم أن تلك التي بين يديه ما هي إلا طاقية الاختفاء، تلك الطاقية التي كان يعتقد أنها مجرد أسطورة. في صباح اليوم التالي انطلق زيدون ناحية منزل المرحوم عمه، والذي أصبح ملكا لسمحون، وقرع الباب ثم ارتدى طاقية الاختفاء. فلما فتح الخادم الباب لم يجد أحدا، نظر يمينا ويسارا ثم عاد إلى البيت وأغلق الباب. لكن الذي حدث هو أن زيدون دخل إلى البيت كنسمة الهواء دون أن يشعر به الخادم. اتجه زيدون إلى غرفة سمحون الذي كان نائما في الطابق الأعلى، فدخلها وانتظر. فلما نهض سمحون وخرج اتجه زيدون إلى دولابه، ففتحه وأخرج منه عقد ملكية البيت، وانصرف من ساعته نحو مجلس القضاء، وهناك وضع الطاقية أيضا، فاختفى مجددا. فدخل إلى غرفة القاضي، فكان القاضي جالسا يحرر بعض الأوراق المتناثرة على مكتبه. فوقف زيدون أمامه كالجني دون أن يشعر به القاضي أو يراه بتاتا. ثم خرج القاضي وأقفل الباب خلفه، وزيدون في الداخل. فقام الأخير فورا بتفتيش مكتب القاضي حتى عثر على صك الملكية الخاص بدكانه، فخبأه في طية قميصه. وهنا دخل القاضي ويرافقه سمحون، وهما يضحكان بضحكات متعالية. ثم سمع سمحون وهو يقول للقاضي: لولاك يا سيادة القاضي لما استطعت الحصول على دكان زيدون الغبي. فقال القاضي: لدي أساليب كي تعرف، فبحكم منصبي فأنا أعرف عددا من أمهار المزورين الذين قضيتهم سابقا، وهم من قاموا بتغيير صيغة العقد لصالحك. فرد: بارك الله فيك يا سيدي، اسمح لي الآن أن أحضر شهبندر التجار والشهود، وسوف أعود فورا. فكان الدم يغلي في عروق زيدون وهو يستمع للمؤامرة المحاكاة ضده، فقرر الرد بسرعة وحزم. فخرج سمحون بينما جلس القاضي على مكتبه، وهنا شعر القاضي فجأة بضغطة يد على رقبته من الخلف، ثم شاهد ورقة تخرج من العدم وتنفرش أمامه على المكتب. التفت القاضي إلى الخلف فلم يجد أحدا، لكنه ما زال يشعر بالضغط الشديد على رقبته، فامتلأ رعبا حتى سمع صوتا يقول له: لقد وضعت أمامك سند بيت سمحون، فهيا حرره باسم أخيه زيدون حالا، وأبطل بيع الدكان، وإحذر ثم إحذر أن تتحدث حول هذا الأمر، وإلا سوف آتيك في الليل وأنغص عليك معيشتك، أهذا مفهوم؟ فطأطأ القاضي برأسه موافقا،
والخوف يكاد يأكل أركانه. وبعد برهة دخل سمحون رفقة شهبندر التجار والشهود، ثم دخل زيدون وهو مرئي كونه لا يضع تقيته المسحورة. فقال له سمحون: لقد جئت في وقتك يا زيدون، قبل انقضاء 24 ساعة من مهلتك، كي تشهد على تخليك على دكانك لمصلحتي. فضحك زيدون وقال: ما هذا الهراء الذي تتفوه به؟ إنما جئت لأستلم مفاتيح بيتك. أنت، نعم أنت. فذهل سمحون فغرفه من الدهشة، وذلك من رد زيدون القاصف. ثم التفت إلى القاضي وقال بتوتر: هيا يا سيادة القاضي، أخرج سند الدكان وأكمل إجراءات البيع. رد القاضي وجبينه يتصبب عرقا: اعتذر، لا أجد عقد الدكان. صرخ سمحون: ماذا تعني بأنك لا تجده؟ لقد سلمته لك البارحة. فأجاب القاضي بانزعاج: قلت لك إنه ليس معي، لا يوجد أمامي هنا سوى عقد بيتك، وهو محرر وجاهز للبيع للسيد زيدون، وكل ذلك بالسعر المحدد. تعاظمت دهشة سمحون وصاح: بيتي أنا؟ وما هو السعر المحدد؟ فقال القاضي: 10 دراهم. فأطلق سمحون ضحكة مسعورة وصاح: لابد أنك تمزح معي، أليس كذلك؟ فأجاب القاضي: أنا القاضي وأنا لا أمزح. حينئذ نظر الشهبندر إلى العقد وقال: العقد صحيح وصيغته لا غبار عليها، ونحن وهؤلاء السادة نشهد أن بيت سمحون قد أصبح من حق زيدون بالمقابل المادي المقدر ب10 دراهم فقط لا غير. وهنا لم يعد سمحون يتحمل المزيد، فانفجر في وجه القاضي قائلا: أيها القاضي المخادع، قد رشوتك لتحويل دكان زيدون إلي، وأنا بالكاد تفعل العكس وتسلمه بيتي. التفت القاضي ونادى الحراس ليقبضوا على سمحون، بينما استمر الأخير في شتم القاضي واتهامه بالرشوة، فحكم عليه القاضي بالسجن بتهمة التشهير بالقاضي وازدراء مجلس القضاء. وهنا انقلب السحر على الساحر، وعاد زيدون إلى داره مظفرا وبيديه صك ملكية بيت عمه. فدخل زيدون إلى غرفة المرآة ونظر إليها بفخر، فأدرك شيئا مهما: لقد حرمه عمه من الميراث وترك له فقط هذه المرآة حتى ينتبه إليها ويستعملها بحكمة، لأنه لو أعطاه جزءا من التركة لانشغل بالمال ولم يلتفت إلى هذه المرآة العتيقة الملقاة في العلية. هنا ترحم زيدون كثيرا على عمه، وعاهد أن يكون عند حسن ظنه به. وفي تلك الأثناء كانت حماة زيدون تقوم بزيارة شخص مريب يقوم بممارسة أعمال السحر الشيطاني. وبعد أن اختلت بذلك السحر قالت له: أريدك أن تفعل لأجل أمرا واحدا، أن تخلصني من زيدون زوج ابنتي الجميلة، حتى أستطيع أن أزوجها لرجل أكثر ثراء وجاهة. قال الساحر: هذان أمران اثنان لا واحد، الأول أن أخلصك من زيدون، والثاني أن أجعل ابنتك تتزوج من الشخص الذي تفضلينه. فأجابت المرأة: نعم، هذا ما قصدته أيها الساحر العظيم. فكر الساحر لبرهة وقال: الأمر صعب جدا. فقالت له: أرجوك أيها الساحر، أنا مستعدة لفعل أي شيء. فقال: اسمعي، هل لديه أولاد؟ قالت: بنت صغيرة تدعى شيماء. فقال: أحضري شيماء معك عندما تأتي في المرة القادمة، وسأقر عينيك بما طلبت. فأبدت المرأة قلقها من إحضار شيماء، فقال الساحر: لا تخشي شيئا لن يحدث لها مكروه، وستعود في نفس اليوم معك، اطمئني. فعادت الجدة وأغرت حفيدتها للقدوم معها إلى حيث يكون الساحر. فدخل الساحر إلى غرفة مظلمة وأخذ يقوم بطقوس غريبة لغرض الاتصال بالشياطين.
فيما بقيا كل من شيماء وجدتها في غرفة أخرى مريبة، وما هي إلا لحظات حتى شعر الاثنان برائحة قوية تفوح أكثر وأكثر، جعلتهما يدوخان ثم تفقدان الوعي. وعند منتصف الليل استيقظت الجدة على نباح الكلاب وهي تلعق بوجهها، ووجدت نفسها مرمية وسط مزبلة المدينة، فأصابها من الرعب ما لا يعلم مبلغه إلا الله، فجلست تصرخ صراخا كاد أن يؤدي بها إلى الجنون حتى سمعها القاصي والداني، وهبوا لنجدتها فأخبرتهم بعنوان بيتها، فذهبوا إليه وطرقوا الباب، فخرج زيدون فأخبره أحد الرجال عن الأمر، وهنا جاء إليها زيدون وقال: حماتي، ماذا تفعلين هنا؟ لقد بحثنا عنك في كل مكان، أين شيماء؟ أجيبي. لم تدرك الجدة بما تجيب، فقد تيقنت أن الساحر قد خدعها، واستدرج حفيدتها شيماء وخطفها، فبكت بشدة وقالت: لصوص داهمونا فجأة ونحن في طريق حوتتنا إلى البيت. هل رأيتهم؟ قالت: لم أتعرف إلا على واحد. أعطت الجدة مواصفات الساحر مدعية أنه لص خاطف، ولم تأتي على ذكر زيارتها لمقره، بل قالت: أخذوني أولا إلى بيت أحدهم وخدرونا هنالك، ثم استيقظت لأجد نفسي في هذه المزبلة. وأين يقع ذلك البيت؟ فقادتهم الجدة إلى بيت الساحر فاقتحموه، فلم يعثروا على أحد، لقد كان المنزل فارغا. فسقطت الجدة أرضا وأخذت تنوح وتلطم وجهها، فعاد زيدون في الفور واتجه إلى المرآة العجيبة، فوقف أمامها وقال: أريد ابنتي، إنها في 10 فقط، لابد أنها مرعوبة الآن، أريد أن أستعيد شيماء فورا. هنا تبدلت صورة زيدون على المرآة لتظهر صورة شيماء تبكي وهي مقيدة في غرفة مظلمة، فصاح زيدون مدهوشا على ابنته حتى أنه من جزعه عليها مد يده ليمسكها، فإذا به يتفاجأ بحدث عجيب، فلقد اخترقت ذراعه سطح المرآة، وكأن المرآة معبر إلى عالم آخر. استجمع زيدون شجاعته وألقى بنفسه داخل المرآة، فإذا به يجد نفسه داخل الغرفة الظلماء جنبا إلى جنب مع ابنته، فركض إليها والأرض لا تسعه من الفرحة، فحررها من قيدها وقبل رأسها واحتضنها، ثم سألها عن حالها، فأخبرته بكل ما جرى معها من لحظة اصطحاب جدتها لها وسماعها لكلمات الساحر المخيفة حتى غيابها عن الوعي. فغضب زيدون وقال: إذن جدتك هي رأس البلاء وسبب المصائب، لقد عرفت أنها كانت تكذب. وكانت الغرفة التي فيها الاثنان عبارة عن قبو فيه سلم طويل يؤدي إلى باب موصد من الخارج. فكر زيدون بطريقة أخرى للخروج، وهنا سمع صوت رجلين يتحدثان خلف الباب. قال الصوت الأول: لقد نجحت في اختطاف الصبية، ابنة أخيك حسب رغبتك. والصوت الثاني يقول: أحسنت، ولك مني مكافأة عظيمة، أرني إياها الآن. فذهل زيدون لما سمع، فلقد تعرف على الصوت الثاني، إنه صوت أخيه رحمون لا غير. أما الصوت الأول فلابد أنه صوت الساحر. وهنا سمع زيدون صوت مفاتيح تفتح باب الغرفة، فأسرع إلى ارتداء طاقية الاختفاء وانتظر قرب الباب. دخل الساحر يتبعه رحمون، فقام زيدون فورا بدفع الساحر بشدة فأسقطه بعنف من أعلى السلالم، وكاد أن يدق عنقه لولا أنه تلقى الأرض بساعده فانكسرت ذراعه. التفت الساحر غاضبا نحو رحمون وقال صارخا: تحاول اغتيالي بعد أن نفذت مطالبك، يا لك من خسيس جبان، حتى أنا لست بهذه الخسة. قال رحمون والدهشة تكاد تعقد لسانه:
لا أعرف ما الذي حصل، ولكني لم ألمسك، أقسم على ذلك. فصاح الساحر: اخرس، لا يوجد أحد خلفي سواك، سأنتقم منك بكل ما لدي من سحر. فأخرج الساحر من جعبته كيسا، وأخذ ينثر من رماده على رحمون وهو يتمتم بصوت مخيف. فصاح رحمون: كلا، لا تفعل، لن أدعك تسحرني. فركض رحمون هابطا نحو الساحر وأخذا يتصارعان. فاستغل زيدون الوضع وأمسك بيد ابنته وصعد السلم بسرعة، ثم خرج من المنزل إلى الشارع. فخلع زيدون طاقيته وشاهد دورية من الحرس وهم يجوبون الطرقات بحثا عن الفتاة المخطوفة شيماء. فأسرع زيدون إليهم وأخبرهم أنه والد الفتاة وقد عثر أخيرا عليها مقيدة داخل هذا البيت، وأشار إليه بيده. فاتجه الحرس إلى البيت وشرعوا بالنداء بصوت عال على الخاطفين بتسليم أنفسهم في الحال. وهنا انفتح باب البيت وخرج منه رحمون ويشهر سيفه ويمشي مشية غريبة جدا. ناداه قائد الحرس بضرورة إلقاء سيفه وتسليم نفسه في الحال، لكن رحمون وصل المشي نحو الحرس وهو يلوح بسيفه دون أن يتكلم. آنذاك رماه حارس بسهم فأصاب فخذه، لكن بدا أن رحمون لم يتأثر أو يطلق صرخة وجع، بل أكمل المسير، فرماه الحارس بسهم آخر اخترق ساقه الثانية. فوصل رحمون المشي أمام ذهول الجميع والدماء تنزف من ساقيه. حينها أمر قائد الحرس قناصيه بالتصويب على صدره والإطاحة به. وهنا تدخل زيدون صارخا ووقف بين الحراس وأخيه ومنعهم من قتله، فأمره القائد بالتنحي، لكن زيدون رفض التحرك وقال: ألا ترون أنه مستحوذ عليه من قبل روح شريرة بفعل الساحر؟ ثم التفت إلى أخيه وقال: رحمون، هذا أنا زيدون أخيك، ألم تتعرف إلي؟ رفع رحمون سلاحه فبلغت القلوب الحناجر، وظن الجميع أنه سيضرب زيدون، لكن كف رحمون تجمدت في الهواء للحظات في الوقت الذي يعيش فيه صراعا داخليا عصيبا بين أن يقتل أخاه أو يتغلب على الشيطان الذي بداخله. وأخيرا خرج من رأس رحمون ما يشبه البخار الأبيض، فسقط السيف من يده ثم انهار على الأرض. فتلقاه زيدون بين ذراعيه واستدعى له الرعاية الطبية اللازمة. فغص الزقاق بالعشرات من الذين حضروا ليشهدوا عملية إلقاء القبض على الساحر المحصور في ذلك البيت. ومن ضمن الذين جاءوا حماة زيدون التي خشيت على نفسها من الفضيحة في حالة القبض على الساحر حيا. وفعلا تم إخراج الساحر مقيدا من داخل البيت. فتصرفت العجوز بسرعة وهجمت على الساحر وهي تحمل سكينا وتصرخ قائلة: خاطف قدر، كيف تفعل هذا بنا؟ فأغمضت سكينها في عنق الساحر فقتلته، لكنه قبل أن يموت نظر إليها مبتسما ومتمتما بعدة كلمات. وهنا دخل ذلك البخار الأبيض في أنف الجدة وفي عينيها وأذنيها، فانتصب كالمسعوق هامدا، ثم أخذت تجري بسرعة رهيبة لا تصدق مقارنة بعمرها الكبير. فجرى الجميع خلفها محاولين اللحاق بها كالمجنونة، حتى بلغت العجوز جسرا فألقت نفسها من فوقه وغاصت في النهر العميق المليء بالأحجار. سبح بعضهم نحوها واستخرجوها من النهر، لكن بعد فوات الأوان، فقد غرقت العجوز وتحولت إلى جثة هامدة. تم إسعاف رحمون ثم نقله إلى السجن بتهمة المشاركة في عملية الاختطاف، وهناك وضع في زنزانة مشتركة مع شقيقه سمحون. وبعد يومين تم استدعاء زيدون إلى السجن لزيارة أخويه بسبب رغبتهما في رؤيته. وهناك تحدث معه الأخ الأكبر سمحون بعاطفة جياشة،
واعتذر له كثيرا باسمه وباسم شقيقه رحمون، وذرف دموع الندامة أمامه ثم قال: لقد تأثرت كثيرا عندما سمعت أنك قد جازفت بحياتك لتنقذ رحمون من نيبال القناصة. هذا عمل نبيل حتى أنا لم أكن لأفعله، وكدليل على صدق اعتذارنا فقد اتفقت مع رحمون على التنازل لك عن نصف ثروة عمنا، وسنكتفي أنا ورحمون بالنصف الباقي. وإذا أردت تأكد فعقود التنازل جاهزة في مكتب القاضي. نأمل أن تسامحنا يا أخي، فقد أسأنا لك كثيرا. فلم يعقب زيدون كثيرا بأكثر من أن قال: إن كنتما صادقين في ندمكما فالله تعالى أولى وأحق بهذا الندم، فتوبا إلى الله وصفيا قلوبكما إليه، وافتحوا معه صفحة جديدة لعله سبحانه يتوب عليكم. أما أنا فمن جانبي قد عفوت عنكما، لعل الله يعفو عني يوم لا ينفع مال ولا بنون. عاد زيدون إلى مرآته العجيبة، نظر إليها ويرغب في أن يطلب أمنيته الأخيرة، لكنه توقف، ثم رفع ملاءة بيضاء وغطى المرآة وقال: لدي الآن كل ما أتمنى، لدي العائلة والأخوة والمال، ولدي الصفاء وراحة البال، فماذا أطلب أكثر من ذلك؟ أتمنى ألا أضطر إلى التمني مرة أخرى. وإلى هنا استودعكم الله التي لا تضيع ودائعه، ونلتقي معا في قصة قادمة. السلام.